السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا بكم معايا في فيديو جديد. ان شاء الله هشتغل معاكم الشنطة دي، اتمنى انها تعجبكم. انا استخدمت خيط السلسلة، بس برشح لكم تستخدموا خيط المكرمية القطن، هيبقى افضل واخف. وهتحتاجوا سوستة نفس اللون وخيط نفس اللون او اقرب ليه، وهنحتاج ماركر. واستخدمت ابرة مقاس 6. هنعمل عدد من السلاسل. انا عملت 47 سلسلة، ادتني شنطة عرضها حوالي 32 سنتي. لو عايزين تصغروها شوية صغروا في عدد السلاسل. 2 3 4 5 6 7 8 9 10، وهكمل 47 سلسلة. خلصت هنا السلاسل بتاعتي، هرتفع سلسلة وبالراجع واشتغل 47 غرزة حشو. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10، واكمل للاخر. خلصت اول صف عندي، هلف الشغل وهسيب اول غرزة، وهاجي في التانية بس في الحلقة الخلفية، الصف كله في الحلقة الخلفية، وهعمل منزلقة. هشتغل 9 حشو في الحلقة الخلفية برضو. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. في الغرزة رقم 10 في الحلقة الخلفية، وهعمل تزايد غرزتين حشو في نفس الغرزة. هكمل هعمل غرزة حشو واحدة، وبعدين هعمل تزايد. هعمل 19 غرزة حشو في النص في الحلقة الخلفية. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19. الغرزة اللي عليها الدور هشتغل تزايد اليمين زي الشمال بالظبط، وفي النص غرزة حشو، واعمل تاني تزايد، وبعدين هشتغل 9 غرز حشو. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. اتبقى معايا غرزتين، هاجي في اول غرزة واعمل منزلقة، والغرزة الاخيرة هسيبها. انا هنا خلصت اول صفين. هاجي هنا في الغرزة اللي بعد التزايد، اللي هي اول غرزة معايا في 19 غرزة حشو اللي في النص، وهجيب ماركر واعلمها. باخد الحلقة الاولانية من فوق مع الحلقة اللي قصادها من تحت اللي انا سايباها الصف اللي فات، واعلم بماركر زي ما انتم شايفين كده. نفس الحكاية في الجنب التاني. هاجي في اخر غرزة في 19 غرزة حشو هعلمها عشان ابقى عارفة وانا شغالة الحلقة اللي فوق مع الحلقة اللي تحت. هكمل واشتغل الصف الثالث.
هلف الشغل وهسيب اول غرزة اللي هي غرزة المنزلقة، وهاجي في تاني غرزة باخد الحلقة الخلفية مع الحلقة اللي انا سايباها الصف اللي فات، لان انا كنت شغالة في الحلقة الخلفية زي ما انتم شايفين كده. هاخد الحلقة الخلفية مع الحلقة بتاعة الصف اللي فات واسحب الخيط واشده لفوق واعمل منزلق. نفس الحكاية في الغرزة التانية اهو، الحلقة الخلفية مع الحلقة اللي تحت، بس المرة دي هشتغل غرز حشو. تاني غرزة باخد الحلقة الخلفية مع الحلقة من تحت واشد الخيط لفوق واعمل غرزة حشو، 2 3 مع الحلقة اللي تحت، 4 5 6 7 8. وصلت هنا للتزايد. الحلقة اللي تحت عندي بتبقى مشتركة لغرزتين التزايد، الحلقة اللي ورا دي اللي تحت باخد الحلقة الخلفية من اول غرزة في التزايد مع الحلقة اللي تحت واعمل غرزة حشو، والحلقة الخلفية للغرزة التانية من التزايد مع الحلقة اللي تحت اللي انا عملت فيها اول غرزة في التزايد واعمل غرزة حشو. هشتغل الغرزة اللي في النص عادي، كانت غرزة حشو مش تزايد، واعمل غرزة حشو. وصلت للتزايد التاني، هشتغل بنفس الطريقة اهو. الحلقة اللي تحت عندي هتبقى مشتركة، باخد الاتنين مع بعض كده، والغرزة التانية الحلقة الخلفية مع الحلقة اللي تحت اللي انا اشتغلتها الغرزة اللي فاتت واعمل حشو. وصلت هنا ل 19 غرزة حشو. هشتغل غرز حشو عادية اهو، الحلقة الخلفية مع الحلقة اللي تحت واعمل حشو. هعلمها بالماركر، 2 3 4 5، وهكمل باقي 19 غرزة حشو. اشتغل الجنب التاني بعد 19 غرزة حشو زي ما اشتغلت الجنب الاولاني. هشتغل غرزتين الحشو في نفس الحلقة الخلفية زي ما قلنا، الحلقة اللي تحت 1، والحلقة الخلفية من الغرزة التانية من الحشو مع الحلقة المشتركة اللي تحت 2، واشتغل غرزة حشو. وصلت للتزايد التاني اهو، الحلقة اللي تحت مشتركة، بأكد للمرة المليون، والغرزة التانية مع الحلقة اللي تحت مشتركة 2. هشتغل بقى 8 غرز حشو، 1 2 3 4 5 6 7 8. واخر غرزة معايا اللي هي قبل المنزلقة، وهعمل فيها منزلقة كده. خلصت الصف الثالث. هلف الشغل واشتغل الصف الرابع. هسيب اول غرزة اللي انا واقفة فيها، وهاجي في الغرزة اللي بعدها هاخد الحلقة الخلفية مع الحلقة اللي تحت واعمل منزلقة، واشتغل 8 غرز حشو
زي ما عملنا الصفوف اللي فاتت، الحلقة الخلفية مع الحلقة اللي تحت. 1 2 3 4 5 6 7 8. هعمل تزايد 1 2. هعمل غرزتين حشو 1 والغرزة التانية 2 واخر غرزة معايا وهعمل فيها تزايد اللي هي قبل 19 حشو. هشتغل 19 غرزة حشو. 1 واحط الماركر 2 3 4 5 واكمل 19 حشو. هاجي هنا في اول غرزة بعد 19 حشو هشتغل تزايد نفس اللي عملته الجنب التاني بس بالعكس، واشتغل 2 حشو 1 2 واعمل تزايد واشتغل 8 غرز حشو 1 2 3 4 5 6 7 8 واعمل منزلقة. هلف الشغل وهسيب اول غرزة واجي في التانية واعمل منزلقة. هشتغل صف ثابت بدون تزايدات. 1 2 3 4 5 6 7. وصلت هنا للتزايد زي ما قلنا الحلقة اللي تحت بتبقى مشتركة، الحلقة دي هشتغل اول غرزة ثابتة في التزايد مع الحلقة اللي تحت 1 الحلقة الخلفية مع نفس الحلقة اللي تحت واعمل غرزة حشو. هشتغل غرزتين الحشو اللي في النص 1 2. وصلت هنا للتزايد التاني الحلقة الخلفية مع الحلقة المشتركة اللي تحت 1 2. وصلت ل19 غرزة حشو 1 واحط الماركر 2 3 4 5 واكمل الباقي. وصلت هنا للجنب التاني من 19 حشو. ادي اول تزايد معايا. هشتغل في نفس الحلقة المشتركة اللي تحت 1 والغرزة التانية في التزايد مع نفس الحلقة 2 واشتغل غرزتين الحشو اللي في النص 1 2.
وصلت للتزايد التاني. 1 2 واشتغل 7 غرز حشو. 1 2 3 4 5 6 7 واعمل منزلقة. هلف الشغل، هاجي في الغرزة التانية بعد الغرزة اللي انا واقفة فيها واعمل منزلقة. واشتغل 7 غرز حشو. 1 2 3 4 5 6 7 واعمل تزايد. هشتغل 3 غرز حشو. 1 2 3 واعمل تزايد في اخر غرزة. وبعدين هشتغل 19 غرزة حشو اللي في النص. 1 هرجع الماركر تاني. 2 3 4 5 واكمل. وصلت للجنب التاني، هشتغل اول غرزة معايا تزايد. و3 غرز حشو. 1 2 3 واعمل تزايد. واشتغل 7 غرز حشو. 1 2 3 4 5 6 7 واخر واحدة منزلقة. هلف الشغل وهشتغل صف ثابت اول غرزة بعد الغرزة اللي انا واقفة فيها واعمل منزلقة واشتغل غرز حشو. 1 2 3 4 5 6 وصلت للتزايد. 1 2 في نفس الحلقة اللي تحت المشتركة واشتغل 3 غرز حشو. 1 2 3 وصلت للتزايد التاني الحلقة اللي تحت المشتركة. 1 2 اشتغل 19 غرزة حشو. 1 منساش الماركر
عشان اعرف اخر التزايد فين. 2 3 4 5 واكمل. وصلت للجنب التاني، اول غرزتين معايا تزايد، الحلقة اللي تحت مشتركة 1، الحلقة الخلفية من الغرزة التانية والحلقة المشتركة 2، واشتغل 3 غرز حشو، 1 2 3. وصلت للتزايد التاني، الحلقة اللي تحت مشتركة 1 2. هعمل 6 غرز حشو، 1 2 3 4 5 6 واعمل منزلقة. هلف الشغل، اول غرزة عندي بعد اللي انا واقفة فيها وهعمل منزلقة واشتغل 11 غرزة حشو، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 واعمل اخر غرزة معايا تزايد واشتغل 19 غرزة حشو اللي في النص. اتنين 3 4 5 واكمل. في الجنب التاني هبدأ بتزايد 2 واعمل 11 غرزة حشو، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 واعمل منزلقة. هلف الشغل واشتغل صف ثابت، اول غرزة عندي هعمل فيها منزلقة واكمل غرز حشو، 1 2 3 4 5 6 7
8 9 10. وصلت هنا للتزايد، 1 والحلقة التانية مع الحلقة اللي تحت المشتركة، 2. هشتغل 19 غرزة حشو، 1 وارجع الماركر، 2 3 4 5 واكمل. في الجنب التاني اول غرزتين عندي تزايد، الحلقة اللي تحت مشتركة، 1 والغرزة التانية مع اول حلقة تحت، 2 واشتغل 10 غرز حشو، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 واعمل منزلقة. هلف الشغل واول غرزة عندي هعمل فيها منزلقة واشتغل 10 غرز حشو، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. اخر غرزة معايا هعمل فيها تزايد، واشتغل 19 غرزة حشو، 1 2 3 4 5 واكمل. في الجنب التاني هبدأ بتزايد، 1 2 واعمل 10 غرز حشو، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 واعمل منزلقة. هلف الشغل وفي اول غرزة عندي بعد المنزلقة اللي انا فيها واعمل منزلقة واشتغل غرز حشو، 1 2 3 4 5 6 7 8
9. وصلت هنا للتزايد، الحلقة اللي تحت مشتركة. 10 والغرزة الأخيرة 11. وبعدين هشتغل 19 غرزة حشو. واحد، اتنين، تلاتة، 4، 5 واكمل. في الجنب التاني اول غرز عندي تزايد، الحلقة الخلفية مشتركة. 1، 2 واكمل 9 غرز حشو. 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9 واعمل منزلقة. هلف الشغل وفي اول غرزة بعد اللي انا واقفة فيها واعمل منزلقة، واشتغل غرزتين حشو. 1، 2 واعمل تزايد. 1، 2 هشتغل 6 غرز حشو. 1، 2، 3، 4، 5، 6 واعمل في اخر غرزة تزايد. 1، 2 هشتغل 19 غرزة حشو. 1، 2، 3، 4، 5 واكمل. في الجنب التاني هبدأ بغرزة تزايد. 1، 2 هشتغل 6 غرز حشو. 1، 2، 3، 4، 5، 6 واعمل تزايد. هشتغل 2 حشو. 1، 2 واعمل منزلقة. هلف الشغل وهشتغل صف ثابت. هشتغل اول غرزة عندي منزلقة، وبعدين هشتغل غرزة حشو. وصلت للتزايد، الحلقة اللي تحت مشتركة. 1 والغرزة التانية. 2 هكمل غرز حشو. 6، 1، 2، 3، 4، 5،
6. وصلت هنا للتزايد، 1 و2 في نفس الحلقة. وبعدين هشتغل 19 غرزة حشو، 1 2 3 4 5 واكمل. في الجنب التاني اول غرزة عندي تزايد، هشتغل في الحلقة المشتركة 1 والغرزة التانية 2 واشتغل 6 حشو، 1 2 3 4 5 6. وصلت هنا للتزايد 1 في نفس الحلقة 2 وهشتغل غرزة حشو واعمل منزلقة، هلف في الشغل وبعد الغرزة اللي انا واقفة فيها واعمل منزلقة، واشتغل غرزة حشو واعمل تزايد، و7 حشو، 1 2 3 4 5 6 7 واعمل تزايد، هشتغل 19 غرزة حشو، 1 2 3 4 5 واكمل. في الجنب التاني هبدأ بتزايد 1 2 واعمل 7 غرز حشو، 1 2 3 4 5 6 7 واعمل تزايد، واعمل غرزة حشو ومنزلقة، هلف الشغل واشتغل صف ثابت. اول غرزة عندي منزلقة واشتغل غرز حشو، هنا التزايد اول حاجة، الحلقة اللي تحت مشتركة 2 1 2 3 4 5 6
7 وصلت للتزايد، 1 2. هشتغل 19 غرزة حشو، 1 2 3 4 5 واكمل للاخر. في الجنب التاني اول غرزتين عندي تزايد، هشتغل في الحلقة المشتركة اللي تحت 1 2 واشتغل 7 غرز حشو، 1 2 3 4 5 6 7. عندي اخر غرزتين تزايد، 1 2 واعمل منزلقة، هلف الشغل وفي اول غرزة واعمل منزلقة، واشتغل تزايد، 1 2. هعمل 8 غرز حشو، 1 2 3 4 5 6 7 8 واعمل تزايد، هشتغل 19 حشو، 1 2 3 4 5 واكمل. في الجنب التاني هبدأ بتزايد، واعمل 8 حشو، 1 2 3 4 5 6 7 8 واعمل تزايد، واخر غرزة واعمل منزلقة. هشتغل صف ثابت، عندي اول غرزتين اللي هي تزايد في اول واحدة وهعمل منزلقة، طبعا الحلقة اللي تحت مشتركة، والغرزة التانية واعمل فيها غرزة حشو، واشتغل 8 غرز حشو، 1 2 3 4 5 6 7 8. اخر غرزتين عندي تزايد، هشتغل في كل واحدة غرزة حشو، 1 الغرزة التانية 2 واشتغل 19 غرزة حشو، 1
2 3 4 5 واكمل. في الجنب التاني اول غرزتين عندي تزايد، هشتغل في كل واحدة حشو 1 2 واشتغل 8 غرز حشو 1 2 3 4 5 6 7 8 واخر غرزتين معايا تزايد، هشتغل في اول واحدة حشو الحلقة اللي تحت مشتركة والتانية واعمل فيها منزلقة، هلف الشغل وفي اول غرزة عندي واعمل منزلقة واعمل 9 غرز حشو 1 2 3 4 5 6 7 8 9 واخر غرزة وهعمل فيها تزايد واشتغل 19 غرزة حشو 1 2 3 واكمل. وصلت للجنب التاني هشتغل تزايد واشتغل 9 غرز حشو 1 2 3 4 5 6 7 8 9 واعمل منزلقة، هلف الشغل هشتغل صف ثابت، هاجي في اول غرزة واعمل فيها منزلقة واشتغل غرز حشو 1 2 3 4 5 6 7 8 واخر غرزتين معايا اللي هما التزايد الحلقة اللي تحت مشتركة 1 والغرزة التانية 2 هشتغل 19 غرزة حشو 1 2 3 4 5 واكمل.
وصلت للجنب التاني، اول غرزتين عندي تزايد، هشتغل 2 حشو واحد، والغرزة التانية في نفس الحلقة 2، واعمل غرز حشو واحد 2 3 4 5 6 7 8، واعمل منزلقة، هلف الشغل. في اول غرزة عندي مش هعمل منزلقة، هشتغل على طول غرزة حشو واحد 2 3 4 5 6 7 8 9، واخر غرزة عندي وهعمل فيها تزايد واحد 2، بعدين هشتغل 19 غرزة حشو واحد 2 3 4 5، واكمل. في الجنب التاني هبتدي بغرزة تزايد 2 حشو واحد 2، واشتغل 9 غرز حشو واحد 2 3 4 5 6 7 8 9، ده شكلها معايا اهو. هاجي في اول غرزة بعد اللي انا واقفة فيها دي، اخر غرزة عملتها غرزة حشو، هاجي في الغرزة اللي بعدها واشتغل حشو واحد 2 3 4 5 6 7 8، دي تزايد، هشتغل غرزة مشتركة في الحلقة اللي تحت واحد 2 هشتغل 19 غرزة حشو واحد 2 3 4 5، واكمل. الجنب التاني عندي اول غرزتين تزايد، هشتغل في كل واحدة غرزة حشو، الحلقة اللي تحت مشتركة واحد 2، واشتغل غرز حشو واحد 2 3 4 5 6 7، واخر غرزة 8، هلف الشغل.
هاجي في اول غرزة بعد الغرزة اللي انا واقفة فيها واعمل منزلقة، واشتغل 7 غرز حشو. 1 2 3 4 5 6 7 واخر غرزة تزايد. 1 2 واعمل 19 غرزة حشو. 1 2 3 4 5 واكمل. في الجنب التاني هبدأ بتزايد. 1 2 واعمل 7 غرز حشو. 1 2 3 4 5 6 7 واعمل منزلقة. هلف الشغل، هشتغل صف ثابت، هاجي في الغرزة التانية بعد الغرزة اللي انا واقفة فيها واعمل منزلقة واكمل غرز حشو. 1 2 3 4 5 6 وصلت للتزايد. هشتغل في نفس الحلقة. 1 2 واكمل 19 غرزة حشو. 1 2 3 4 5 واكمل. في الجنب التاني اول غرزتين عندي تزايد، هشتغل في كل واحدة غرزة حشو مع الحلقة المشتركة. 1 2 واكمل 6 غرز حشو. 1 2 3 4 5 6 واعمل منزلقة. هلف الشغل وهاجي في الغرزة التانية واعمل منزلقة واشتغل حشو. 1 2 3 4 5 6 واخر غرزة واعمل فيها تزايد. واشتغل 19 غرزة حشو. 1 2 3 4
5 واكمل. في الجنب التاني هبدأ بتزايد 1 2 واشتغل 6 غرز حشو. 1 2 3 4 5 6 ومنزلقة. هلف الشغل، هاجي في اول غرزة واعمل منزلقة واشتغل صف حشو. 1 2 3 4 5. ده التزايد بتاعي. هشتغل في كل غرزة غرزة حشو مع الحلقة المشتركة. 1 2 واشتغل 19 غرزة حشو. 1 2 3 4 5 واكمل. في الجنب التاني اول غرزتين عندي تزايد، هشتغل في كل واحدة غرزة حشو مع الحلقة المشتركة. 1 2 واشتغل غرز حشو. 1 2 3 4 5 منزلقة. كده ابقى خلصت الوش الاولاني من الشنطة. هعمل نفس الوش تاني اهو، ده الوش الاولاني. هشتغل الوش التاني بنفس الطريقة بالظبط بدون اي اختلاف. الصف الاخير اللي انا عملته ده اختياري، ممكن نعمله ممكن لا، حسب الجنب اللي انا هختاره اعمله الوش. لو انا هختار ده الجنب الوش يبقى هعمل الصف الاخير، ولو انا هختار الجنب التاني يبقى الوش. مش هعمل الصف الاخير عشان ما يظهرش عندي الخط اللي تحت ده. وبكده يبقى خلصنا الجزء الاولاني الفيديو. يا ريت لو عجبكم تعملوا لايك للفيديو وتشتركوا في القناة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.